مرحبا. اليوم بدي أعلمكم كيف نعمل جدول الضرب بالأصابع. مثل ما شايفين عندي رسم بوضح لكم طريقة صف الأصابع لما بنعمل هالعملية. مثلا بدي أضرب 6 ضرب 7، 6 ضرب 7، 6 7. الأصابع اللي منيمها هي عشرات، إذا معي 30. برجع بضرب الأصابع المتبقية ببعضها، 4 ضرب 3 بيساوي 12 زائد 30 اللي منيمهم بيطلع 42. بدي اضرب 7 ضرب 8، 7 ضرب 8، 6 7 6 7 8، 30 زائد 20 بيساوي 50. برجع بضرب 3 ضرب 2 بيساوي 6، الإجابة 56. بدي اضرب 8 ب 9، 6 7 8 6 7 8 9، معي 70 منيمهم، بضرب 2 بواحد بيطلع 2 زائد 70 بيطلع 72. بدي اضرب 6 ب 8، 6 6 7 8، معي 40 منيمهم، 4 ضرب 2 بيطلع 8 زائد 40 بيطلع 48. مع الممارسة بنصير نقدر نعمل هالعملية بسرعة فائقة وبنتقنها بشكل محترف. مثلا بدي اضرب 9 ضرب 9، 9 ضرب 9 81، 40 زائد 40 بيطلع 80، 1 ضرب 1 بيساوي 1 زائد 80 81، 8 ب 8 64. بتمنى انكم تجربوها وتنشروا رابط هالشريط للاصدقاء عبر الايميل او الفيسبوك او تويتر حتى تعمل فائدة. بامكانكم باي وقت البحث باليوتيوب تحت ايهاب بلانيت، بتظهر لكم كافة اشرطتي. الى اللقاء بشريط قادم، وشكرا على المتابعة. bye bye.